اوجهها لعلي خامنئي، هاي الرسالة: اسحب ذيولك من العراق، بعد لعبتك مال سنة وشيعه شيلها ومن بالك، راحت من العراق. صرنا وحده، كردي شيعي سني اي مذهب كان، المهم عراقي. صرنا احنا عراقيين، نريد وطن، ما نريد تبعية الاحد.